الناس اللي بتربي زي حالتنا اول ما بيخشوا المطبخ طبعا في دماغهم ان هم يعملوا اكل لعيالهم واكل لطيورهم. بصوا ده انا دخلت المطبخ اقشر حبه بصل. بصوا ده للفراخ، وقشر البيض دوت طبعا شايفينه. طبعا غسلناه كويس وبصوا غسلناه كويس. مش مشكله انه احنا ننشفوه ولا مش ما ننشفوش، انه بصوا طري خالص مفيش مشكله. كسرناه وهنحطه برضو ده مع ده للفراخ ولا في اي مشكله.